حيطيح. روح. هلا خلص المصلين التراويح، عناصر قوات الاحتلال بالعشرات اقتحمت ساحات المصلى القبلي واطلقت قنابل الصوت. هلا يشوف كامل عم شيخ، يشوف كامل عم شيخ. هتشوف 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 كامل خليكي، كامل خليكي. كمان في داخل المصلى عم يطلقوا قنابل الصوت داخل مصلى القبلة. أمطروا ساحات المصلى المسجد الأقصى بالصوت. هجوم من عدة جهات. هناك الآن نية لإخراج كل المصلين. يلا على البيت. العشرات من عناصر قوات الاحتلال اقتحمت ساحات المصلى القبلي وطلعت كل الموجودين واطلقت العشرات من قنابل الصوت. هذا الاقتحام بس بساحات مصلى القبلة، لكن هم مقتحمين كل المسجد الأقصى. قنابل وين ما كان، بساحات قبة الصخرة، بساحات المصلى القبلي.